كاينه حاجة تاني qui est très simple، okay، وتقدروا تعملوها، اللي هي بالشب. الشب شفتوه كيفاش مالح، شفتوه كيفاش يداوي اللحم، شفتوه كيف ماشي تاني مع الشب معمول انه pour exploser هذيك l'œil. خلينا نقول par exemple ولادك او انتي، يعني عندي par exemple واحدة من السنافر في ال groupe نتاعنا، okay، بعثت انها كانت لابسه des claquettes ملاح et tout، ماشية وعامله vernis rouge. واحدة نساء قالوا اوه صوابعك يهبلوا. جات تروح للدار l'orteil نتاعها تكسر، okay. اولا هديه ما كيش مفعله déjà سورة النور قبل ما تخرجي انك tu te protèges بيها اولا. تاني حاجة انه احنايا يعني autant que arabes algériens، والواحد محطوطة فينا déjà في العقل الباطن، لازم تخدمي على العقل الباطن، مخدومة فيك انه كي انسان يشوفك راح يضربك بعين. وهذه حطوها لنا ديما، فلانه شافت معايا اني طحت، هم هذاك شاف معايا اني طحت، مع انه كاينه حاجة très simple. تعودي مبرمجين على العين. bravo bravo، كلامك موزون، قلتي كلام وش اسمك الماهي، كلام في الصميم، ميرسي. مبرمجين على العين، okay. مع انه par exemple هذوكم les deux femmes اللي وقفوا قدامها، okay، وقالوا لها oh tes orteils sont beaux، ولا tes صوابعك ولا صندالتك ملاحة ولا حاجة، واش تعملي؟ automatiquement، okay، احنا نخافوا نحشموا، automatiquement ديما تقولي بسم الله ما شاء الله ميرسي. قبل ما تقولي ميرسي لازم يكون ما شاء الله في واحد، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، okay. راح يقولوا خايفة لا يضربوها بعين. non، قد مفعله كلمة رب العالمين، ما وش تفعلي لهم؟ شنطوط بنطوط سلطان الجن والقطوط، وش راح تفعلي لهم؟ راح تفعلي بسم الله ما شاء الله ميرسي، الله اكبر ميرسي. لازم تبداو تتعلموها. وعلاش؟ اي parce que تحشموا. كيفاش راح نوقف قدام عزوزتي كي تقول لي الواحد نقولها بسم الله ما شاء الله باش تقول هي oui؟ قدام امك، قدام عزوزتك، قدام اختك، قدام عين المحب، عين كل شيء، ما عملتي حتى شيء. Tu as fait quelque chose pour les protéger, pour te protéger. Parce que comment pour les protéger؟ Parce que كان تروحي للدار وتصرى لك حاجة وش يصرى؟ هاي فلانة، هاي فلانة شافت معايا، فلانة عملت لي فلانة. وش هزيتي؟ هزيتي على ظهرك، هزيتي تقطع، هزيتي لا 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 لا، هزيتي شحنة، والشحنه هذيك وليتي تشوفي في العبد هذاك بطريقة معينة، وليتي تخافي من العبد هذاك. au lieu تكبري رب العالمين وتصغري العبد هذاك، كبرتي العبد هذاك وصغرتي رب العالمين. alors وليتي كي تجي تشوفي العبد هذاك تخافي حتى تشوفيه من بعيد، تقولي يا بابا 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 داك عينه. صرات لكم ولا لا؟ alors كي تعودوا قاعدين مع اي انسان قال لك c'est beau ولا حاجة، ما لازمش تقولها بصوت، بس ديما قولوا ما شاء الله ميرسي، يعيشك، الله اكبر ما شاء الله ميرسي، استغفر الله. وعلاه تقولي استغفر الله؟ okay راكي عملتي حاجة humbling، humble، مع انك لابسه حاجة واو والناس ما عندهمش، بصح كنتي humble، ها humble. كيفاش نقولوا humble؟ توك نعطيكم وصفة الشب، راح مادام قلت لكم توك نعطيكم، توك نعطيكم، اصبروا بس، هذا c'est très important، d'accord. alors التواضع، تكوني متواضعة، باش تتواضعي كيف ما استغفر الله. كاين des choses qui sont très simples وربي قالها لنا، okay. par exemple في الصبحة ولا العشية، okay، تسبحي. كي تسبحي وش يصرى؟ تسبيح وش يعمل؟ ريحة تشعل فيك النور، لأنه يهدي إلى نوره من يشاء، okay. وكاينة بيوت، okay، يتقال فيها اسم رب العالمين parce que هو اللي حاب. أي بيت، okay، يتذكر فيه رب العالمين. هو بالمشيئة نتاعو. Alors imagine انت تعودي قالوا لنا، يقولوا عليك مهبوله، يقولوا عليك، وانت تمشي تقولي بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، merci. Tu n'en as rien à foutre واش رايحين يقولوا. كي ما يفهموش ولا ما يعرفوش، انت تولي انت tu les éduques. Et en les éduquant هاكي déjà هنايا ولات عندك ناس، الرعية نتاعك، الناس اللي entourés de toi يعودوا éduqués على الحاجة هذيك، يعودوا حتى هما يبدلوا، يعودوا حتى هما قبل ما يهضروا يقولوا بسم الله ما شاء الله، يقولوا الله اكبر، يقولوا كشغل حطوا الحد بينك وبين هذاك الحاجه. D'accord؟ المهم الشب تهزي حجره الشب تعملوها لولادكم. شوفوا اليوم par exemple وإلا مع ال chaos اللي موجودة عندكم ال5 ايام هذيا، c'est très simple. تهزي حجره الشب، حجره الشب هذيك هزيها على واحد من ولادك اللي تشوفي بلي y a des maladies répétitives، fétiche، fatigué، ما داش الباك وهو قاري ما OK. تهزي راح تسبعي، c'est simple، صح ولا لا؟ OK. ومن بعديك رايحة تعملي un truc sept fois، تسبعي 7 مرات. مادام قلنا تسبعي ça veut dire 7 مرات. او من بعديك رايحة تبداي تهزي من هنا من ال chakra، crown chakra، حتى rooting، حتى مش برك ال chakra racine بس حتى les orteils، حتى لتحت. OK. وانتي وش تقولي؟ عين المراة في القنا، عين الصبية في القصريه، عين الراجل في المناجل. عين المرأة في القنا، عين صبية في القصرية، عين الراجل في المناجل. عين المرأة في القنا، عين صبية في القصرية، عين الراجل في المناجل. عين المرأة في القنا، عين صبية في القصرية، عين الراجل في المناجل. تعاوديها 7 مرات. كملتي تهزي انت هي اللي تفي، ولا ولدك كان يقدر، ولا كانت ليك انت تفي، لازم تفي فيها. او بعديك تحطيها في كان حابة تشوفي exactement ويخرج لك exactement يعني la personne ولا الحاجة اللي محبسه. تهزي مغرف وتحطي الشب هذاك على النار وتخليها يبدا يبقبق ويبدا يديلو وكل شيء، وريحه تشوفي exactement يخرج لك خريطة، تخرج لك انت قلبك خبيرك وش راح تشوفي التما هذاك هو. ولا تحطيه في الكانون وتخليه يتبخر. كان حطيتيه في المغرف و شفتي وكل شيء، après ça تهزيه، لازم تفتتيه et tu peux l'utiliser، le jeter في البحر ولا البر، c'est mieux في البحر. OK اميره، c'est pas حرام de faire ça؟ الحلال والحرام عند رب العالمين. انا انسان زيك، حلال والحرام المحرمات المعروفين. OK، وكل حاجة متحرمه ولا كل حاجة حلال c'est عند رب العالمين. انا يا انسان، الرسول ما يقدرش يقول لكم حلال وحرام، شو بيكم هبلتوا؟ المهم كي تحبوا par exemple باش pour que ça soit plus profond et tout، حطوه تحت راسكم الصحة قبل ما vous faites ça، ça va faire sortir tous les trucs اللي فيكم. OK. المهم انا قلت لكم دبر راسكم. Est-ce que moi je fais ça؟ Mais bien sûr que je fais ça. Est-ce que je le fais pour mes enfants؟ Bien sûr que je le fais pour mes enfants. Est-ce que أنا إنسان نصلي ونعبد ربي أنا je suis polyvalente en tout. Mais je suis toujours très sensible par l'énergie, par les choses. J'utilise tout ce qui est naturel, tout ce qui est dans notre nature pour يخدموني. Alors, si j'utilise un truc اللي يخدمني وينحي حاجة ولا une énergie معينة ولا حاجة، bien sûr que نخدمه. Alors là، رصاص، ما قلتلكش الرصاص خلاص. منين جا الرصاص؟ موندا مازلت تشبري وتيري بنتي. قلت لكم موندا لازم مادام طلعت لازم تطلع بحاجة معينة. كاش ما هضرنا على الرصاص هذه من كنا في la pierre d'alun اللي هي الشب، ولينا في الرصاص. انا قلت لكم موندا لازم اسمها ديما يخرج. موندا ولات مشهورة. في اليوتيوب، في التيك توك، في كل مكان. تشهرتي يا ماندا. قلتي وين نرمي الرصاص؟ Mitraillette بنتي خرجت لي بوكحله direct. Alors on va se mettre pendant يعني 5 minutes à faire une petite méditation de 5 minutes de manifestation, de calmer votre يعني ah. Bienvenue dans le groupe. On se fait calmer votre cerveau. Et commencez à respirer.